اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. فيديو النهارده هنتكلم عن دوائر الباور في لمبات الليد. اتكلمنا عن نوعين من دوائر الباور في فيديوهات سابقة، نوع بيشتغل بالدرايفر ونوع اخر من خلال اي سي او موسفيت. هسيب لكم الروابط في الديسكريبشن. النهارده هنتكلم عن دايرة يدور حولها العديد من التساؤلات، وهي دايرة ترانسفورمرلس باور سبلاي او دائرة باور بدون محول او دائرة باور بمكثف. الدايرة دي في كتير من أصدقائنا ما بيحبش يشتغل بيها، وبيقول إن هي دايرة خطيرة ودايرة بتتلف الليد، وده صحيح. في بعض الأحيان بتتلف الليد بسرعة، وبتكون موجودة كمان في اللمبات الاقتصادية. النهاردة هنثبت إذا كانت الدايرة دي فعلا عملية ولا مش عملية، وهل هي بتتلف الليد ولا لا. وهنتكلم عن تفاصيل كتير عن دوائر ترانسفورمرلس باور سبلاي، وان شاء الله هيكون في كلام جديد. تابعونا بعد الفاصل. دوائر الدرايفر زي ما حضراتكم شايفين بتكون بالشكل ده، بوردة وفيها ملف، واتكلمنا عنها بالتفصيل في فيديوهات سابقة، وزي ما قلت لكم الفيديوهات دي هتلاقوها في الوصف. ولكن لو بتعمل صيانة في لمبة وأصلحت الليدات أو الليدات كانت سليمة، ولكن المشكلة إن الدرايفر ضارب، إما هتجيب درايفر مناسب للليد اللي موجود معاك، وبرضه عملنا فيديو ازاي نختار الدرايفر المناسب للليد او الليد المناسب للدرايفر المتوفر عندك. هسيب لكم رابط برضو الفيديو في الوصف. طيب في حال ان مش متوفر عندك درايفر، هنشوف النهاردة دايرة باور بمكثف، وهنشوف ازاي نختار قدرة الدايرة وازاي نصمم الدايرة دي بشكل صحيح. معانا هنا دخل ال 220 فولت، ده تيار متردد. طرف من اطراف ال 220 فولت هنوصل مكثف سيراميك. قيمة المكثف تحدد قدرة الدايرة، يعني مثلا ممكن 1 مايكرو فاراد، وبيكون 400 فولت او اعلى. وهنوصل مع طرفين المكثف مقاومة لتفريغ شحنة المكثف تلافيا لحدوث اي صعق عند عمل اي صيانة بالدايرة او ملامسة الدايرة، لان هنا طبعا بيكون فرق جهد عالي على المكثف. الطرف التاني ممكن نضع فيوز ومعاه مقاومة. المقاومة دي بتحد من تيار شحن المكثف. عند توصيل الباور بيمر تيار عالي لشحن المكثف في أول لحظة لتوصيل التيار، وبالتالي المقاومة دي ممكن من 5 إلى 22 أوم، والقدرة من 1 واط إلى 2 واط. دي مقاومة انرش ريزيستور. وممكن فيوز. طبعا في حال ان توصيل المقاومه ممكن المقاومه تعمل كفيوز، فممكن المقاومه فقط او ممكن مقاومه وفيوز، ولكن الفيوز وحده مش هيقوم بعمل المقاومه. على الطرفين دول بيكون في قنطره توحيد او 4 ديودات اللي متوفر عندك، 4 ديودات او بريدج دايود. هنا طبعا تيار متردد، وهنا هيخرج معانا موجب وسالب. على طرفين الاوتبوت هيكون في مكثف كيميائي. يفضل الجهد يكون 400 فولت. ليه بنقول 400 فولت؟ لان في حال عدم توصيل حمل الجهد هيرتفع ل 300 فولت او 310 فولت، لان الدايره دي بتحدد التيار او الامبير ولا تحدد الفولت. اذا الجهد بيحدده مقاومه الحمل او التيار اللي بيسحبه الحمل. إذا هنا ممكن ناخد قيمة متوسطة في حال توصيل أو لحام الحمل مع أوتبوت الدايرة، فمفيش احتمال لارتفاع الجهد على حسب جهد الليد اللي هتوصل. لو الليد اللي هتوصل مثلا أقل من ال 100 فولت، يعني مثلا 80، ممكن نوصل مكثف بجهد 100 فولت. ده لو جهد الليد أقل من ال 80 فولت، وقيمة المكثف ممكن 220 مايكرو فاراد. دي قيمة متوسطة. ممكن تختار مكثف 1.5 من جهد الحمل او من جهد الليد اللي متوصل. اذا ممكن هنا يكون معانا الليدات بجهد مثلا 80 فولت او اقل، ممكن نستخدم مكثف 100 فولت 220 مايكرو فاراد. طيب ازاي هنحدد قدرة الدايرة؟ قدرة الدايرة بنحددها من المقاومة او المعوقة السعوية للمكثف السيراميك، وبالتالي المكثف ده في التيار المتردد بيعمل كمقاومة. لازم نحسب المقاومة، ومن خلال المقاومة نقدر نحسب التيار اللي هيخرجه المكثف. فلو معانا مثلا مكثف
105 400 فولت، 105 يعني 1 مايكرو فراد. تعالوا نشوف القانون. ار سي او المقاومة السعوية للمكثف هتساوي 1 على 2 باي في الفريكونسي او التردد في قيمة المكثف طبعا بالفراد، هيساوي 1 على 2 باي في التردد 50 هرتز في قيمة المكثف بالفراد الواحد مايكرو 0.001 كده 1 مايكرو فراد هيساوي 3183 اوم. دي مقاومة المكثف. طيب لو عايزين نحسب التيار اللي هيمرره المكثف، 220 فولت ناقص جهد الليد، لان الحساب هيكون من خلال الجهد على المكثف. اذا ال 220 ناقص جهد الليد، لو معانا مسطرة ليد بالشكل ده دي جهدها في حدود ال 50 فولت، فهنقول 220 ناقص 50 فولت على قيمة المقاومة 3183 اوم هتساوي 53 من 1000 امبير. دي قيمة التيار اللي خارج من المكثف ده عند التوصيل على ليد بجهد 50 فولت. ومن هنا قدرنا نحدد قدرة الدايرة. طيب حد هيقول لي الليد ده 2 توازي وكل ليد بيسحب في حدود ال 50 ملي امبير، اذا 2 توازي محتاجين 100 ملي امبير عشان يشتغل بكامل استطاعته. ولكن دي المشكلة اللي بتقابل اصدقائنا، وهي ان الليد بيتحرق بسرعة على دوائر الترانسفورمرلس باور سبلاي في سببين. اولا عدم وجود مقاومة الانراش ريزيستور او مقاومة تحديد التيار، ده اولا. ثانيا تشغيل الليد على اقصى قدرة ليه من خلال الدايرة دي. في نقطة مهمة جدا في الدوائر دي، الدايرة دي بتعمل بجهد الشبكة وتردد الشبكة، يعني 50 هرتز. في الترددات المنخفضة بتقل قدرة المكثف على التنعيم، وبالتالي بيكون الريبل عالي او التموج عالي. وعند قياس الجهد بالمالتيميتر احنا بنقيس جهد متوسط لا يعبر عن اقصى جهد بيتعرض ليه الليد. تعالوا نشوف مع بعض. في ال 50 هرتز بيكون شكل الجهد، لو قلنا هنا 3 فولت ده الجهد اللي على الليد اللي بنقيسه، ده بيكون ار ام اس. والجهد الحقيقي يكون بالشكل ده. ده شكل تنعيم مكثف مثلا 100 مايكرو فراد عند ال 50 هرتز. الجهد اللي بنقيسه هو الجهد الار ام اس، يعني جهد متوسط. طب جهد القمة ده اللي بيتعرض ليه الليد بيكون في حدود 3.2 فولت، وده جهد عالي على اي ليد 3 فولت. بناخد الليد 3 فولت كمثال، وبالتالي يجب تشغيل الليد على قدرة أقل من القدرة الطبيعية بتاعته. يعني ممكن نشغل الليد على جهد مثلا يكون 2.7، وجهد القمة ممكن يكون يصل ل 3 فولت اللي هو الفي بيك بيوصل ل 3 فولت، وبالتالي الليد كده مش هيتأثر. إذا يجب تشغيل أي ليد أقل من القدرة بتاعته لو هنستخدم الترانسفورمرلس باور سبلاي. طيب ليه بنقيس الجهد في حال استخدام الدرايفر؟ بنلاقي الجهد على الليد 3 فولت بالظبط، يعني مشغلينه باقصى قدره. ده لان التردد بيكون عالي. هنا ال 3 فولت اللي محتاجها الليد، التردد لما بيكون عالي بيكون قدره المكثف على التنعيم قدره عاليه، وبالتالي شكل التموج هيكون بسيط جدا بالشكل ده. لو حسبنا الريبل هنلاقي اعلى جهد بيتعرض ليه الليد 3.1 فولت. طبعا ده في حالة ان الدرايفر جديد وسليم. اقل جهد هيكون في حدود 2.99 فولت. اذا اقصى جهد بيتعرض ليه يعتبر 3 فولت ثابت، وده برضو في حال استخدام مكثف 100 مايكرو فراد وتردد في حدود ال 10 كيلو هرتز. ده الفرق بين دوائر الدرايفر ودوائر المكثف. طيب في حال ان احنا هنستخدم ليد زي ده، ايه اللي مناسب ليه؟ مناسب مكثف من 1 مايكرو ل1.5 مايكرو على اقصى حد. ليه؟ لان ال1.5 مايكرو
هيخرج معاك في حدود 70 ملي امبير. ولو استخدمنا 1 مايكرو فاراد هيكون الاضاءة ضعيفة الى حد ما، ولكن العمر الافتراضي للليد اطول. ده بياخدنا لمميزات او الفرق بين دايرة الدرايفر ودايرة المكثف. اولا لو اتكلمنا عن العمر الافتراضي، العمر الافتراضي في حال تصميم الدايرة بشكل ناجح الكفة هتكون في صالح دايرة ترانسفورمر ليس باور سبلاي، ولكن هنا في اي سي، الاي سي ده عند حدوث اي نويز او تشوه في التيار ممكن ينفجر. اذا العمر الافتراضي في حالة التصميم الجيد هتكون في صالح دايرة المكثف. بالنسبة للتكلفة، التكلفة تقريبا واحدة، ولكن الفرق ان دايرة المكثف مكوناتها متوفرة فتقدر تصممها بسهولة، ولكن دايرة الدرايفر مش متوفرة في السوق. يعني عشان تجيب درايفر بنفس قدرة الليد الموجود عندك ده شيء صعب. كمان الحفاظ على الليد، الحفاظ على الليد في حال تصميم الدايرة زي ما قلنا في حدود 70% من تيار الليد، هيكون دايرة المكثف مساوية لدايرة الدرايفر في الحفاظ على الليدات وعدم احتراق الليد. وقبل ما ندخل في اخر خطوة في فيديو النهاردة، طبعا ما تنسوش دعمنا بلايك، واي استفسار عندك ممكن تسيبه لنا في التعليقات، واشتراك في القناة لو اول مرة تتابعنا، وتفعيل زر الجرس عشان تجيلك اشعارات بكل فيديوهاتنا الجديدة. وتعالوا مع بعض نشوف المكونات وازاي هنجمع الدايرة. هنوصل المكثف ومعاه مقاومة تفريغ المكثف، والمقاومة دي بتبدأ من 330 كيلو حتى الواحد ميجا اوم. ده المكثف 1 مايكرو فاراد، ومعانا مقاومة 470 مع المكثف توازي. بريدج دايود، معانا البريدج دي 2 امبير، طرف موجب وسالب وطرفين الاي سي. نوصل طرف من اطراف الاي سي مع طرف المكثف. الطرف التاني الاي سي نوصله مع مقاومة 10 اوم، طبعا لحد من التيار العالي للمكثف. ممكن نوصل فيوز، ولكن احنا في حالتنا عشان المكونات ما تكونش زيادة مش هنوصل فيوز. هنشيل الاطراف الزيادة، معانا طرفين الموجب والسالب. نوصل مكثف 100 مايكرو فاراد 100 فولت. هنعزل موجب البريدج ده بالشكل ده عشان ما يكونش فيه اي تلامس، وكده هيبقى خارج معانا موجب وسالب. ده الطرف السالب البريدج دايود، وده الموجب. هنوصل طرفين المكثف. من ضمن النقاط اللي لازم نذكرها في دوائر الترانسفورمر ليس باور سبلاي هي اللحامات. ما ينفعش الدوائر دي تشتغل بدون لحامات، يعني الربط العادي للأسلاك ده مش هينفع، لأن ده بيعمل فصل في التيار، وبالتالي بيعمل شحن من جديد للمكثف وبيمر تيار عالي، وبالتالي ممكن يحترق الليد أو ممكن يحترق مقاومة تحديد التيار. نلحم موجب وسالب الليد. ده موجب الليد، منفعش نوصل الدايرة بال220 وبعدها نوصل الليد، ده خطر جدا. والجهد اللي هيخرج من الدايرة بدون أحمال بنقول إن هو في حدود 300 فولت، فممكن ينفجر معاك المكثف. فلازم توصيل الحمل قبل توصيل 220 فولت. كده وصلنا وخلصنا دايرتنا. تعالوا مع بعض نوصل طرف 220 فولت، هنا الطرف التاني، ومعانا الافوميتر وهنشوف الجهد. نوصل الباور، بسم الله، الليد يشتغل. طيب احنا دلوقتي عايزين نشوف الجهد اللي شغال عليه الليد حاليا. 2.85 فولت. طبعا ده جهد الار ام اس، ولكن ممكن جهد البيك يصل ل 3 فولت. بالتالي احنا مش عايزين جهد البيك يكون اعلى من 3 فولت حتى لا يؤثر سلبا على الليد. طيب اذا الجهد شبه مناسب. عايزين نشوف التيار. هنحاول نفك سلك ونقيس بالمالتيميتر. وصلنا الليد، موجب الليد توالي مع المالتيميتر لقياس التيار، وعلى 400 ملي امبير هنقيس التيار اللي بيمر الليد. تعالوا نشوف مع بعض، بسم الله. 53 ملي امبير، وكان الحساب بتاعنا 53 ملي امبير. اذا في تطابق تام في قدرة الدايرة اللي صممناها مع الحساب اللي حسبناه. طبعا ما بنطولش على المالتيميتر في الملي امبير، واتمنى كده نكون وضحنا كل حاجة عن الدوائر دي،
وتقدر تصمم دايرة باور لأي ليد موجود عندك بشكل سليم وشكل صحيح بعد ما شفنا النقاط بتاعت النهاردة. أتمنى كل اللي استفاد من الفيديو النهاردة ومعجب بالمحتوى يعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. سلام.